السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء لا تنسوا اللايك والاشتراك ليس لكم كل جديد، ومن لديه أي استفسار فرابط صفحتي أسفل الفيديو. فكما تلاحظون معنا في المقطع، معنا اليوم معلومات عن لعبة جي تي أحبابي في الله 4. فكما تلاحظون هذه اللعبة حقيقة بجرافيك متميز، وسنتحدث عنها اليوم أحبابي في الله، وعن نعم معلومات عنها أحبابي في الله ليعلمها الجديد، لأن الكل يشتاق لهذه اللعبة والكل ينتظر هذه اللعبة بفارغ الصبر، والكل يعتقد، هناك من يعتقد أنها ستنزل في سنة 2018 وهناك من لا يعتقد. فسنقول شيء أحبابي في الله عن هذا الموضوع. فكما تلاحظون فهذا المقطع مأخوذ من الكمبيوتر ليس للأندرويد، فكما تلاحظون على هذا الشكل ستبدو في الهاتف. فهذا مود خرافي، انظروا إلى الجرافيك أحبابي في الله. تخيل معي أنك تلعب هذه اللعبة على هاتفك، حقيقة شيء خرافي. تتميز بمودات كثيرة وخريطة كبيرة جدا وسيارات كثيرة، إضافة إلى مهمات أحبابي في الله. حقيقة لعبة ستكون متميزة. وسنقول أحبابي في الله أن في كل مثلا السنة الماضية أحبابي في الله قامت شركة روك ستار بتنزيل لعبة بيلي. نعم، آخر لعبة لشركة روك ستار على هواتف الأندرويد، وهي لعبة بيلي المشاغب في مدارس لندن. فسنقوم أحبابي في الله متى نزلت هذه اللعبة. كانت نزلت في 8 ديسمبر في 2016 أحبابي في الله. 8 ديسمبر في 2016 نزلت لعبة بيلي. فمن المعتقد أن الشركة أن هذه السنة أو هذا الشهر أو سنة 2018 ستقوم بتنزيل لعبة أخرى، وستكون نعم، إن قامت بتنزيل لعبة أخرى فستنزل 100% هذه اللعبة، لأن النسخة الذي ينتظر الجميع والمتأكد منها أحبابي في الله. فقد أنا لا أقول أحبابي في الله، ولكن قد تنزل في هذه السنة في هذا الشهر، لأن لعبة بيلي نزلت في سنة 2016 في 8 ديسمبر أحبابي في الله، واليوم 1 ديسمبر. فقد تنزل لعبة من شركة روك ستار على هذا الشهر. تكون مثلا كل عام تقوم بتنزيل لعبة. وأحبابي في الله، فكما تلاحظون إن نزلت اللعبة فليس هناك أي خبر عن موعد صدورها أو أي شيء رسمي، فقط هذه توقعات، وتوقعات تكون بعض المرات في بعض الأحيان تكون صحيحة أحبابي في الله. مثلا لعبة بيلي لم تخبر عنها الشركة حتى قامت بتنزيلها، وهذه اللعبة نعم نقدر نكون أنها ستنزل أحبابي في الله في هذا الشهر أو سنة 2018 إن شاء الله ستنزل اللعبة أحبابي في الله. فهذا هو من المتوقع أحبابي في الله. فكما تلاحظون فكانت هذه معلوماتنا، وكان هذا هو شرحنا. ولا تنسوا اللايك والاشتراك ليس لكم كل جديد، ومن لديه أي استفسار فرابط صفحتي أسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.